أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولقد خلقنا الإنسان ونعلم ما توسوس به نفسه. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولقد خلقنا الإنسان ونعلم ما توسوس به نفسه ونحن أقرب إليه من حبل الوريد إذ يتلقى المتلقيان عن اليمين وعن الشمال قعيد ما يلفظ من قول إلا لديه رقيب عتيد وجاءت سكرة الموت بالحق ذلك ما كنت وجاءت سكرة الموت بالحق ذلك ما كنت منه تحيد ونفخ في الصور ذلك يوم الوعيد وجاءت كل نفس معها سائق وشهيد لقد كنت في غفلة من هذا فكشفنا عنك غطاءك فبصرك اليوم حديد وقال قرينه هذا ما لدي عتيد ألقيا في جهنم كل كفار عنيد مناع للخير معتد مريب الذي جعل مع الله إلها آخر فألقياه في العذاب الشديد. جزاك الله. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن للمتقين عند ربهم جنات النعيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. إن للمتقين في جنات إن للمتقين عند ربهم جنات النعيم. إن للمتقين عند ربهم جنات النعيم. أفنجعل المسلمين كالمجرمين ما لكم كيف تحكمون أم لكم كتاب فيه تدرسون إن لكم لما تخيرون إن لكم فيه لما تخيرون أم لكم أيمان علينا بالغة إلى يوم القيامة إن لكم لما تحكمون سلهم أيهم بذلك زعيم أم لهم شركاء فليأتوا بشركائهم إن كانوا صادقين
يوم يكشف عن ساق ويدعون إلى السجود فلا يستطيعون خاشعة أبصارهم ترهقهم ذلة وقد كانوا يدعون إلى السجود وهم سالمون. جزاك الله. صدق الله العظيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. اعلموا أنما الحياة الدنيا لعب ولهو وزينة وتفاخر بينكم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اعلموا أنما الحياة الدنيا لعب ولهو وزينة وتفاخر بينكم وتكاثر في الأموال والأولاد كمثل غيث أعجب الكفار نباته ثم يهيج فتراه مصفرا ثم يكون حطاما وفي الآخرة عذاب شديد ومغفرة من الله ورضوان وما الحياة الدنيا إلا متاع الغرور. سابقوا إلى مغفرة من ربكم وجنة عرضها كعرض السماء والأرض أعدت للذين آمنوا بالله ورسله ذلك فضل الله يؤتيه من يشاء والله ذو الفضل العظيم. ما أصاب من مصيبة في الأرض ولا في أنفسكم إلا في كتاب من قبل أن نبرأها إن ذلك على الله يسير. جزاك الله. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يا أيها النبي جاهد الكفار والمنافقين واغلظ عليهم ومأواهم جهنم وبئس المصير. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يا أيها النبي جاهد الكفار والمنافقين واغلظ عليهم ومأواهم جهنم وبئس المصير. ضرب الله مثلا للذين كفروا امرأة نوح وامرأة لوط كانتا تحت عبدين من عبادنا صالحين فخانتاهما فلم يغنيا عنهما من الله شيئا وقيل ادخلا النار مع الداخلين.
وضرب الله مثلا للذين آمنوا امرأة فرعون إذ قالت رب ابن لي عندك بيتا في الجنة ونجني من فرعون وعمله ونجني من القوم الظالمين ومريم ابنة عمران التي أحصنت فرجها فنفخنا فيه من روحنا وصدقت بكلمات ربها وكتبه وكانت من القانتين. جزاك الله. صدق الله العظيم. سيقول لك المخلفون من الأعراب شغلتنا أموالنا وأهلنا. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. سيقول لك المخلفون من الأعراب شغلتنا أموالنا وأهلنا فاستغفر لنا. يقولون بألسنتهم ما ليس في قلوبهم. قل فمن يملك لكم من الله شيئا إن أراد بكم ضرا أو أراد بكم نفعا بل كان الله بما تعملون خبيرا. بل ظننتم أن لن ينقلب الرسول والمؤمنون إلى أهليهم أبدا وزين ذلك في قلوبكم وظننتم ظن السوء وكنتم قوما بورا. ومن لم يؤمن بالله ورسوله فإنا أعتدنا للكافرين سعيرا. ولله ملك السماوات والأرض يغفر لمن يشاء ويعذب من يشاء وكان الله غفورا رحيما. سيقول المخلفون إذا انطلقتم إلى مغانم لتأخذوها ذرونا نتبعكم يريدون أن يبدلوا كلام الله. قل لن تتبعونا كذلكم قال الله من قبل فسيقولون بل تحسدوننا بل كانوا لا يفقهون إلا قليلا. جزاك الله. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. إنا نحن نزلنا عليك القرآن تنزيلا. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. إنا نحن نزلنا عليك القرآن تنزيلا. فاصبر لحكم ربك ولا تطع منهم آثما أو كفورا واذكر اسم ربك بكرة وأصيلا. ومن الليل فاسجد له وسبحه ليلا طويلا.
إن هؤلاء يحبون العاجلة ويذرون وراءهم يوما ثقيلا نحن خلقناهم فشددنا أسرهم وإذا شئنا بدلنا أمثالهم تبديلا إن هذه تذكرة فمن شاء اتخذ إلى ربه سبيلا وما تشاءون إلا أن يشاء الله إن الله كان عليما حكيما يدخل من يشاء في رحمته والظالمين أعد لهم عذابا أليما جزاك الله. صدق الله العظيم. سورة الحديد पढ़ें. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. سورة حديد مدنية. بسم الله الرحمن الرحيم. سبح لله ما في السماوات والأرض وهو العزيز الحكيم. له ملك السماوات والأرض يحيي ويميت وهو على كل شيء قدير. هو الأول والآخر والظاهر والباطن وهو بكل شيء عليم. هو الذي خلق السماوات والأرض وما بينهما في 6 أيام. هو الذي خلق السماوات والأرض وما بينهما هو الأول والآخر هو الأول والآخر والظاهر والباطن وهو بكل شيء عليم. هو الذي خلقكم فمنكم كافر هو الذي خلق السماوات والأرض في 6 أيام ثم استوى. هو الذي خلق السماوات والأرض وما بينهما في 6 أيام والأرض في 6 أيام ثم استوى. والأرض في 6 أيام ثم استوى على العرش. يعلم ما يلج في الأرض وما يخرج منها وما ينزل من السماء وما يعرج فيها وهو معكم أينما كنتم والله بما تعملون بصير. له ملك السماوات والأرض وإلى الله ترجع الأمور. يولج الليل في النهار ويولج النهار في الليل وهو عليم بذات الصدور. آمنوا بالله ورسوله وأنفقوا مما جعلكم مستخلفين فيه فالذين آمنوا منكم وأنفقوا لهم أجر كبير. جزاك الله. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. فما للذين كفروا قبلك مهطعين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. فما للذين
الذين كفروا قبلك مهطعين عن اليمين وعن الشمال عزين أيطمع كل امرئ منهم يومئذ شأن يغنيه أيطمع كل امرئ منهم يومئذ شأن يغنيه أيطمع كل امرئ منهم أن يدخل جنة نعيم أيطمع كل امرئ منهم أن يدخل جنة نعيم كلا إنا خلقناهم مما يعلمون فلا أقسم برب المشارق والمغارب إنا لقادرون على أن نبدل خيرا منهم وما نحن بمسبوقين فذرهم يخوضوا ويلعبوا حتى يلاقوا يومهم الذي يوعدون يوم يخرجون من الأجداث سراعا كأنهم إلى نصب يوفضون خاشعة أبصارهم ترهقهم ذلة ذلك اليوم الذي كانوا يوعدون جزاك الله. صدق الله العظيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ألم تر إلى الذين تولوا قوما غضب الله عليهم ما هم منكم ولا منهم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ألم تر إلى الذين تولوا قوما غضب الله عليهم ما هم منكم ولا منهم ويحلفون على الكذب وهم يعلمون. أعد الله لهم عذابا شديدا إنهم ساء ما كانوا يعملون. اتخذوا أيمانهم جنة فصدوا عن سبيل الله فلهم عذاب مهين. لن تغني عنهم أموالهم ولا أولادهم من الله شيئا أولئك أصحاب النار هم فيها خالدون. يوم يبعثهم الله جميعا فيحلفون له كما يحلفون لكم ويحسبون أنهم على شيء ألا إنهم هم الكاذبون. استحوذ عليهم الشيطان فأنساهم ذكر الله أولئك حزب الشيطان ألا إن حزب الشيطان هم الخاسرون. جزاك الله. سورة الأعلى पढ़ें. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم سبح اسم ربك الأعلى الذي خلق فسوى والذي قدر فهدى والذي أخرج المرعى فجعله غثاء أهوى سنقرئك فلا تنسى إلا ما شاء الله إنه يعلم الجهر وما يخفى ونيسرك لليسرى فذكر إن نفعت الذكرى سيذكر من يخشى ويتجنبها الأشقى الذي يصلى النار الكبرى ثم لا يموت فيها ولا يحيا قد أفلح من تزكى وذكر اسم ربه فصلى بل تؤثرون الحياة الدنيا والآخرة خير وأبقى إن هذا لفي الصحف الأولى صحف إبراهيم وموسى جزاك الله. صدق الله العظيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ولقد جاء آل فرعون النذر. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولقد جاء آل فرعون النذر كذبوا بآياتنا كلها فأخذناهم أخذ عزيز مقتدر. أكفاركم خير من أولئكم أم لكم براءة في الزبر أم يقولون نحن جميع منتصر سيهزم الجمع ويولون الدبر بل الساعة موعدهم والساعة أدهى وأمر إن المجرمين في ضلال وسعر يوم يسحبون في النار على وجوههم ذوقوا مس سقر إنا كل شيء خلقناه بقدر وما أمرنا إلا واحدة كلمح بالبصر ولقد أهلكنا أشياءكم فهل من مدكر وكل شيء فعلوه في الزبر وكل صغير وكبير مستطر إن المتقين في جنات ونهر في مقعد صدق عند مليك مقتدر. جزاك الله. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. هو الذي جعل لكم الأرض ذلولا فامشوا في مناكبها وكلوا من رزقه. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. هو الذي جعل لكم الأرض ذلولا فامشوا في مناكبها وكلوا من رزقه وإليه النشور. أأمنتم من في السماء أن يخسف
يخسف بكم الأرض فإذا هي تمور أم أمنتم من في السماء أن يرسل عليكم حاصبا فستعلمون كيف نذير ولقد كذب الذين من قبلهم فكيف كان نكير أولم يروا إلى الطير فوقهم صافات ويقبض ما يمسكهن إلا الرحمن إنه بكل شيء بصير أمن هذا الذي هو جند لكم ينصركم من دون الرحمن إن الكافرون إلا في غرور جزاك الله صدق الله العظيم माशाअल्लाह ये जो आपके सामने तिलावत कर रहे थे इनका नाम मोहम्मद कासिम बिन अब्दुर्रहमान है और ये भी कारी अब्दुल साहब के शागिर्द हैं। इसके बाद इस मुसाबका के अगले शरीक को दावत दूँगा जिनका रोल नंबर है 7 माइक पर तशरीफ सूरत क़ाफ पढ़े। أعوذ بالله من الشيطان الرجيم سورة قاف مكية بسم الله الرحمن الرحيم قاف والقرآن المجيد بل عجبوا أن جاءهم منذر منهم فقال الكافرون هذا شيء عجيب أإذا متنا وكنا ترابا ذلك رجع بعيد قد علمنا ما تنقص الأرض منهم وعندنا كتاب حفيظ بل كذبوا بالحق لما جاءهم فهم في أمر مريج أفلم ينظروا إلى السماء فوقهم كيف بنيناها وزيناها وما لها من فروج والأرض مددناها وألقينا فيها رواسي وأنبتنا فيها من كل زوج بهيج تبصرة وذكرى لكل عبد منيب ونزلنا من السماء ماء مباركا فأنبتنا به جنات وحب الحسيد والنخل باسقات لها طلع نزيد رزقا للعباد وأحيينا به بلدة ميتا كذلك الخروج. جزاك الله. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ثلة من الأولين وثلة من الآخرين.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ثلة من الأولين وثلة من الآخرين. وأصحاب الشمال ما أصحاب الشمال في سموم وحميم وظل من يحموم لا بارد ولا كريم. إنهم كانوا قبل ذلك مترفين وكانوا يصرون على الحنص العظيم وكانوا يقولون إنهم كانوا قبل ذلك مترفين. إنهم كانوا قبل ذلك مترفين وكانوا يصرون على الحنص العظيم وكانوا يصرون على الحنث العظيم وكانوا يصرون على الحنث العظيم وكانوا يقولون أإذا متنا وكنا ترابا وعظاما أإنا لمبعوثون أوآباؤنا الأولون قل إن الأولين والآخرين لمجموعون إلى ميقات يوم معلوم ثم إنكم أيها الضالون المكذبون لآكلون من شجر من زقوم. جزاك الله. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وكم من ملك في السماوات لا تغني شفاعتهم شيئا إلا أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وكم من ملك في السماوات لا تغني شفاعتهم شيئا إلا من بعد أن يأذن الله لمن يشاء ويرضى. إن الذين لا يؤمنون بالآخرة ليسمون الملائكة تسمية الأنثى وما لهم به من علم إن يتبعون إلا الظن وإن الظن لا يغني من الحق شيئا. فأعرض عمن تولى عن ذكرنا ولم يرد إلا الحياة الدنيا
ذلك مبلغهم من العلم إن ربك هو أعلم بمن ضل عن سبيله وهو أعلم بمن اهتدى ولله ما في السماوات وما في الأرض ليجزي الذين أساءوا بما عملوا ويجزي الذين أحسنوا بالحسنى الذين يجتنبون كبائر الإثم والفواحش إلا اللمم إن ربك واسع المغفرة هو أعلم بكم إذ أنشأكم من الأرض وإذ أنتم أجنة في بطون أمهاتكم فلا تزكوا أنفسكم هو أعلم بمن اتقى. جزاك الله. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. فلا أقسم بما تبصرون. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. فلا أقسم بما تبصرون وما لا تبصرون إنه لقول رسول كريم وما هو بقول شاعر قليلا ما تؤمنون ولا بقول كاهن قليلا ما تتذكرون. ولا بقول كاهن قليلا ما تذكرون ولا بقول كاهن قليلا ما تذكرون. ولا بقول كاهن قليلا ما تذكرون. تنزيل من رب العالمين. تنزيل من رب العالمين. تنزيل من رب العالمين. ولو تقول علينا بعض الأقاويل لأخذنا منه باليمين ثم لقطعنا منه الوتين فما منكم من أحد عنه حاجزين وإنه لتذكرة للمتقين وإنا لنعلم أن منكم مكذبين وإنه لحسرة على الكافرين وإنه لحق اليقين فسبح باسم ربك العظيم. جزاك الله. صدق الله العظيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
ويقول الذين آمنوا لولا نزلت سورة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ويقول الذين آمنوا لولا نزلت سورة فإذا أنزلت سورة محكمة وذكر فيها القتال رأيت الذين في قلوبهم مرض ينظرون إليك نظر المغشي عليه من الموت فأولى لهم طاعة وقول معروف فإذا عزم الأمر فلو صدقوا الله لكان خيرا لهم فهل عسيتم إن توليتم أن تفسدوا في الأرض وتقطعوا أرحامكم أولئك الذين لعنهم الله فأصمهم وأعمى أبصارهم أفلا يتدبرون القرآن أم على قلوب أقفالها إن الذين ارتدوا على أدبارهم من بعد ما تبين لهم الهدى الشيطان سول لهم وأملى لهم ذلك بأنهم قالوا للذين كرهوا ما نزل الله سنطيعكم في بعض الأمر والله يعلم إسرارهم فكيف إذا توفتهم الملائكة يضربون وجوههم وأدبارهم. جزاك الله. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله ولتنظر نفس ما قدمت لغد. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله ولتنظر نفس ما قدمت لغد واتقوا الله إن الله خبير بما تعملون. ولا تكونوا كالذين نسوا الله فأنساهم أنفسهم أولئك هم الفاسقون. لا يستوي أصحاب النار وأصحاب الجنة أصحاب الجنة هم الفائزون. لو أنزلنا هذا القرآن على جبل لا يستوي أصحاب النار وأصحاب الجنة هم الفائزون. لا يستوي أصحاب النار وأصحاب الجنة لا يستوي أصحاب النار وأصحاب الجنة وأصحاب الجنة هم الفائزون. لا يستوي أصحاب النار وأصحاب الجنة أصحاب الجنة هم الفائزون. لا يستوي أصحاب النار وأصحاب الجنة أصحاب الجنة
متصدعا من خشية الله وتلك الأمثال نضربها للناس لعلهم يتفكرون هو الله الذي لا إله إلا هو عالم الغيب والشهادة هو الرحمن الرحيم جزاك صدق الله العظيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم ولمن خاف مقام ربه جنتان أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ولمن خاف مقام ربه جنتان فبأي آلاء ربكما تكذبان يسأله من في السماوات والأرض كل يوم هو في شأن فبأي آلاء ربكما تكذبان سنفرغ لكم أيها الثقلان فبأي آلاء ربكما تكذبان يعرف المجرمون بسيماهم فيؤخذ بالنواصي والأقدام فبأي آلاء ربكما تكذبان يرسل عليكما شواظ من نار ونحاس فلا تنتصران فبأي آلاء ربكما تكذبان فإذا انشقت السماء فكانت وردة كالدهان فبأي آلاء ربكما تكذبان فيومئذ لا يسأل عن ذنبه إنس ولا جان فبأي آلاء ربكما تكذبان. جزاك الله. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم كلا والقمر والليل إذ أدبر أعوذ بالله من الشيطان الرجيم كلا والقمر والليل إذ أدبر والصبح إذا أسفر إنها لإحدى الكبر نذيرا للبشر لمن شاء منكم أن يتقدم أو يتأخر كل نفس بما كسبت رهينة إلا أصحاب اليمين في جنات يتساءلون عن المجرمين ما سلككم في سقر قالوا لم نك من المصلين ولم نك نطعم المسكين وكنا نخوض مع الخائضين وكنا نكذب بيوم الدين حتى أتانا اليقين فما تنفعهم شفاعة الشافعين فما لهم عن التذكرة معرضين كأنهم حمر مستنفرة فرت من قسورة. جزاك الله. صدق
آپ کے سامنے جو کمپٹیشن ہوا، مقابلہ ہوا، مسابقہ ہوا، اس کے رزلٹ کا اناؤنس بھی کریں۔ میں دعوت دیتا ہوں حضرت مولانا مفتی شکیم عباسی صاحب۔ یہ جو مسابقہ ہوا اس میں جس طرح مولانا افراز صاحب نے بتلایا کہ کافی سارے بچے اس میں شریک تھے اور ان میں سے 10 بچوں کو سلیکٹ کیا ہے۔ ان 10 بچوں کے مابین یہ مسابقہ تھا اور آپ نے یہ دیکھا کہ کوئی بچہ بھی ڈر اور خوف میں مبتلا نہیں تھا، بلکہ وہ سٹیج میں آ کر بیٹھ کر جس اعتماد کے ساتھ پڑھ رہا تھا، اسی اعتماد کے ساتھ بیٹھ کر ہمارا جو گردان سے فارغ ہونے والا بچہ ہے اسی ترتیب کے مطابق یہ بچہ بیٹھا ہے۔ اس نے مجمع کی طرف دیکھا ہے اور یوں گردن گھما کر ممتحن حضرات کے سوالوں کو سنا بھی ہے اور ان کی طرف دیکھا بھی ہے۔ یہ وہ جرت ہے جس بچے کے اندر پیدا ہوتی ہے، وہ آہستہ آہستہ اس اسٹیج سے نکل کر وہ بین الاقوامی مسابقے میں جاتا ہے۔ نتائج کا اعلان کر رہا ہوں۔ یقیناً 10 بچے شریک تھے، ان میں سے پوزیشنیں 3 ہی ہیں۔ سارے بچوں نے اچھا پڑھا لیکن اول دوم سوم 3 ہی ہیں۔ تو اس میں اول پوزیشن حاصل کرنے والے جو طالب علم ہیں محمد قاسم بن عبد الرحمن، انہوں نے 200 میں سے 192 نمبر لیے ہیں۔ کھڑے ہو جائیں بیٹا۔ ان کے استاد محترم ہیں حضرت قاری عبدالشکور صاحب دامت برکاتہم العالیہ۔ دوسری پوزیشن حاصل کی ہے معاویہ سلیم بن مفتی سلیم سلیمانی صاحب۔ کھڑے ہو جائیں بیٹا آپ بھی۔ ان کے استاد محترم قاری شہباز صاحب دامت برکاتہم العالیہ۔ اور تیسری پوزیشن حاصل کی ہے احمد نواز بن محمد نواز نے۔ ان کے استاد محترم بھی قاری شہباز صاحب ہیں۔ جس بچے نے اول پوزیشن لی ہے وہ اپنا انعام ہمارے ادارے کے ناظم تعلیمات حضرت مولانا افراز صاحب سے اپنا انعام وصول کریں۔ ماشاءاللہ ماشاءاللہ۔ دوسری پوزیشن جس طالب علم نے لی ہے معاویہ سلیم بن مفتی سلیم سلیمانی، یہ اپنا انعام ہمارے قاری وقاص صاحب سے وصول کریں جو ہمارے اس مسابقے کے جج وقاص نثار سے۔ ماشاءاللہ۔ تیسری پوزیشن جس بچے نے لی ہے احمد نواز بن محمد نواز، یہ اپنا انعام ہمارے بھائی جلیل صاحب سے وصول کریں۔ قاری عظیم صاحب سے یہ اپنا انعام وصول کریں جو ہمارے اس مسابقے کے جج۔ ماشاءاللہ بچے۔ قاری عبدالشکور صاحب بھی تشریف لائیں، وہ بھی اپنا انعام وصول کریں۔ اول پوزیشن کے بچے نے لی ہے۔ جناب دوم پوزیشن قاری شہباز صاحب ہیں، وہ تشریف لائیں اور اپنا انعام۔ دوم اور سوم دونوں پوزیشنیں قاری شہباز صاحب کی ہیں۔ دوم کے لیے ان کو انعام دیں گے قاری وقاص صاحب، قاری وقاص خورشید صاحب۔ سوم پوزیشن یہ انعام اپنا حضرت مولانا افراز صاحب سے وصول کریں۔ اللہ تعالیٰ تمام احباب کو جزائے خیر عطا فرمائے۔ ہمارا یہ مسابقہ اختتام پذیر ہوا۔ الہ العالمین قرآن مجید کی نشر و اشاعت کے لیے جو مصروف عمل ہیں، اے اللہ ان کی زندگیوں میں، ان کے گھروں میں یا اللہ خوب بہاریں عطا فرما۔ اے اللہ اس پرفتن دور کے اندر جو لوگ اپنے بچوں کو قرآن کریم کی تعلیم کی تحصیل کے لیے وقف کرتے ہیں، یا اللہ انہیں بھی خوب جزائے خیر عطا فرما۔
الہ العالمین جتنے حضرات نے بھی ہاتھ اٹھائے دعا مانگ رہے ہیں، ان کے ذمے جتنے بھی ضروریات ہیں یا اللہ انہیں اپنے خزانہ غیب سے پورا فرما دے۔ یا ارحم الراحمین، یا غفار، یا رحیم، یا کریم۔ ہمارے ادارے کے جو مدیر اعلیٰ ہیں حضرت مولانا عبدالوحید صاحب، یا اللہ ان کی زندگیوں میں برکت عطا فرما، ان کے کاموں میں برکت عطا فرما۔ یا ارحم الراحمین، یا ارحم الراحمین، ان کی صحت میں برکت عطا فرما، جو شب و روز اپنی توانائیوں کو اس قرآن کریم کی نشر و اشاعت کے لیے وقف کیے ہوئے ہیں۔ یا اللہ ان کا جو جذبہ، ان کا کڑن، یا اللہ ان کی جو لگن ہے یا اللہ وہ ہمیں بھی عطا فرما دے۔ الہ العالمین راولپنڈی کی تینوں برانچوں میں جہاں بھی یہ خدمت قرآن کا کام ہو رہا ہے سب کو یا اللہ جزائے خیر عطا فرما دے۔ یا اللہ جن لوگوں نے اس مسجد کو بنایا ہے، اس مسجد کے ساتھ تعاون کیا ہے، اس ادارے کے ساتھ جتنے بھی معاونین ہیں، اے اللہ ہر ایک کے تعاون کو، ہر ایک کی محنت کو یا اللہ شرف قبولیت عطا فرما دے۔ اللہم لا مانع لما اعطیت ولا معطی لما منعت ولا ينفع ذا الجد منک الجد۔ صلی اللہ تعالی علی خیر خلقہ محمد وعلی آلہ واصحابہ اجمعین برحمتک یا ارحم الراحمین۔